العيش الفينو بتاع زمان اللي كنا بناكله كده نحس فيه بطعم العيش فعلا. ما تلاقيش الرغيف كده هايش ووشه بيقشر كل شويه، وتيجي تاكل كده تلاقي الفرافيت عماله تقع عليك. ده العيش اللي على اصوله فعلا، بتاع الافران بتاع زمان، الفينو الصح بأظبط مقادير. بس له طريقة معينة عشان يطلع الرغيف خفيف ما يبقاش مكتوم. لازم تتابعوا الخطوات واحدة واحدة كده لآخر الفيديو عشان تعرفوا ازاي يبقى خفيف من جوه كده وهاشش وخفيف وطعمه لذيذ جدا جدا. احنا هنعمله بطريقة بيتي، لان احنا هنحط عليه زبدة ولبن حليب او لبن رايب ويديله طعم لذيذ جدا جدا. خليكم معايا لاخر الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك لو الفيديو عجبكم، وشير عشان كل اصحابكم يشوفوا الفيديو، وتشتركوا في القناة. انا اسمي الهام علي، لو ما كنتوش اشتركتوا قبل كده، عشان تستمتعوا بكل وصفاتي واكلاتي وحلوياتي. شايفين العيش ولونه الوردي الرائع والسمسم المتحمر التحفة؟ يلا بينا نشوف. عندي نص معلقة ملح صغيرة، معلقة صغيرة بكنج باودر، معلقة كبيرة خميرة جافة، وواحد ونص معلقة سكر. هنحط كل الكلام الجميل ده على الدقيق ونقلبه كله كده مع بعضيه. عندي نص كيلو دقيق. هنقلب كل المكونات الجافة مع بعضها، ونبتدي نحط معلقة خل كبيرة. عندي ربع كوباية زبدة أو معلقتين زبدة كبار ما تكونش ناشفة. عندي اللبن الرايب، كوباية ونص لبن رايب او لبن عادي. بحطهم طبعا حبه حبه لحد ما العجينه تتعجن. على قد ما تاخد العجينه، ممكن ما تاخدهمش كلهم، ممكن تاخد ازيد منهم حاجه بسيطه. ضربتهم في العجانه كويس قوي، بس لازم بعد العجانه يتخدموا كويس قوي بايدينا كده زي ما انتم شايفين بالطريقه دي. بفتح العجينه وبعدين اقعد ادعكها زي ما انتم شايفين بالطريقه دي كده. لازم الطريقه دي مهمه جدا في عجن العيش. شايفين بنعمله ازاي؟ بنفتح العجينة ونرجع نلمها تاني لحد ما تلين وتبقى ناعمة جدا في ايدينا. طبعا العجينة ملزقة بس التلزيق بسيط قوي، مش التلزيق اللي هو ايه يعني يمسك في ايدينا جامد يعني، لا تلزيق بسيط قوي قوي. بقعد افتح كده في العجينة 7 8 دقايق او 10 دقايق لحد ما العجينة تلين خالص في ايدينا تبقى ناعمة جدا. انا هلزق بس الاسترتشة كده من ورا عشان كل شوية تترفع. كتير كتير على قد ما نقدر. الخطوة دي مهمة جدا جدا عشان العيش يطلع من جوه مفتح وخفيف وهش، ما يبقاش من جوه تقيل ومكتوم. زي ما انتوا شايفين لفيته رول. هلفها بقى واحطها في طبق لمدة ساعة لحد ما تخمر. مسحت الطبق بالزيت وهمسح وشها كمان بالزيت واغطيها في مكان دافي. بعد ما تخمر ليها طريقة تقطيع معينة لازم نشوفها برضو ونتابع الخطوات واحدة واحدة عشان يطلع رغيف العيش زي ما احنا عايزين بالظبط. طبعا احنا حاطين عليه زبدة ولبن رايب، ممكن نعمله بزيت ومية، بس انا حبيت اديله نكهة حلوة لانه معمول في البيت، يبقى طعم اللقمة لذيذ وفي نفس الوقت بيبقى الرغيف مغذي، يعني فيه طعم حلو وفيه نسبة تغذية حلوة. بفرد العجينة زي ما انتوا شايفين كده، نلفها رول بالطريقة دي ونبتدي نقسمها على قد القطعة اللي احنا عاوزينها. احنا عاملين نص كيلو، على قد ما انت عايزة الرغيف قطعي قطعة على قد الرغيف. بس خلوا بالكم ان القطعة دي لما بتخمر الرغيف بيكبر، بيبقى حجمه كبير شوية. شايفين العجينة من جوه مفتحة ازاي؟ تحس انه فيها فراغات كده كده، مخدومة كويس قوي ومعجونة كويس. هنلفها كده كلها على شكل كور. شايفين حلوة ازاي من جوه؟ ممكن كمان ان احنا عشان نطلع الرغيف اخف واحلى ممكن افرده كده والفه برضو على شكل كورة. يعني افرده دايرة بعدين الفه رول وبعدين الفه كورة كده، بيبقى فيه فراغات اكتر من جوه ويخمر بطريقة احلى، وتحس ان الرغيف خفيف وهش مش مكتوم من جوه. شايفين الطريقة دي طبعا افضل من الطريقه الاولانيه من ان انا اعمله كوره واشيله على جنب. الخطوه دي انا بعملها وبعد كده بسيبهم برضو على جنب يخمروا تاني
نص ساعة او ساعة على حسب الجو اللي عندكم، او احطهم في مكان دافي. شايفين الطريقة؟ مهمة جدا جدا خطوات العيش انها تتعمل زي ما احنا بنعملها بالظبط عشان يطلع الرغيف ناجح من اول مرة. طبعا انا عملته اول مره، مش هقول لكم الرغيف كان تقيل جدا جدا، كنت مفكره ان الموضوع عجينه وخلاص. الرغيف طلع تقيل جدا ومن جوه مش خفيف خالص ولا هش، بصراحه زعلني يعني. شايفين العجينه بعد ما خمرت بقت قد ايه؟ القطعه كبرت ازاي؟ هبتدي ان انا افردها تاني بايدي برضو على شكل دايره، واعملها رول بالطريقه الاولانيه. الرول اللي جوه ده يا جماعه مهم جدا جدا، الطريقه دي تحس ان العجين بعد ما بيتخبز العجين لافف كده على بعضيه وخفيف ولذيذ قوي قوي. شايفين انا فردتها وخليتها رقيقه ازاي؟ عشان لما اعملها رول تاخد عدد لفات اكتر، يبقى العجينه من جوه اخف اكتر. شايفين؟ بلف كده بالراحه، كل قطعه بعملها ببتدي اقفلها واضغط على حروفها كده عشان اقفلها، واكمل واضغط عليها تاني واكمل لحد الاخر. ده اللي بيخلي الرغيف من جوه خفيف وهش كده، ما بيبقاش مكتوم. هنوريكم الجزء الاخير ده بنلفه ازاي. بلفه عليه كده وابتدي اقفل الجزء اللي تحت ده، اقفله كويس قوي عشان ما يفكش في الخبيز. والجنبين المفروض ان انا اتنيهم، اقفلهم كويس قوي واتنيهم عشان يطلع من الحرف مدور. شايفين رفيع ازاي؟ لما بسيبه في الصاج نص ساعة ساعة بيبتدي يخمر وحجمه بيزيد جدا. فخلوا بالكم احنا بنعمله رفيع في الاول، لانه على ما بيزيد بيكبر اكتر، وفي الفرن كمان حجمه بيزيد اكتر. هلفها بنفس الطريقة رول، واضغط من الحروف واضغط تاني واقفل من تحت، وابتدي من الجنبين اقفله واتنيه كده عشان يبقى من الجنبين مدور، ما يبقاش له بوز كده رفيع ويتحرق في الفرن. برضو نفس الشكل، هفرد والف رول واقفل كل تانية بصوابعي كده، والجزء الاخير بقفله خالص كده واتني الحروف لتحت. شايفين؟ واحطه وهكذا لحد ما اطلع كل العجين يخلص. وشوف النص كيلو عامل لي حوالي 8 ترغفة او 9 ترغفة، حجمهم حلو جدا جدا ما شاء الله. يعني الرغيف يشبع، تعمل بيه سندوتش كده محترم. لو عايزين بقى تصغروا الرغيف تخلوه صغير مفيش اي مشكلة. شايفين بعد ما خمر بقى حجمه قد ايه؟ كبر جدا. عندي صفار بيض وعليه معلقة لبن وامسح بيه وش العيش، وطبعا بالراحة خالص عشان حجمه لما زاد ما يصفطش تاني وحجمه يقل تاني. فانا بمسح بالفرشة بالراحة جدا جدا. طبعا انا حطيت سمسم، اللي عايز يحط حبة البركة يحط، اللي عايز يحط سمسم يحط، حسب الرغبة طبعا. بس طبعا مع السمسم طلع تحفة، والسمسم اتحمر على الوش كان شكله رائع بصراحة لما خلص. نجيب بقى السمسم نرش كده السمسم بالراحة كده، السمسم هيلزق على صفار البيض واللبن، مش هيقع من على وش العيش. في الفرن انا عايزة الفرن يبقى سخن جدا على 180 درجة، وبدخله الفرن بالظبط كده بالظبط 10 دقايق، ويطلع بيكون استوى بقى زي الفل وخد اللون الذهبي الجميل ده. لو كان احمر من تحت وما خدش اللون الذهبي من فوق، ايد عليه الشوايه دقيقتين بالظبط كده هيطلع زي ما انتم شايفين، رائع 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 فعلا. ومن جوه خفيف ولذيذ، وطعمه طبعا مش هقول لكم على جماله، وسخن جدا مش عارفه امسكه. نشوف بقى مع بعض كده من جوه شكله ايه. شايفين من جوه عامل ازاي؟ رائع رائع رائع.
اتبعوا الخطوات بالظبط هتطلعوا احلى عيش وتوفروا كتير جدا جدا، لان الرغيف ده بره غالي ومش هيطلع بنفس الطعم والحلاوه والجمال ده. والسمسم المحمص المقرمش واللون الذهبي الرائع اللي على العيش. طبعا العيش انا اول ما طلعته في حاجه نسيت اقول لكم عليها، رشيته بشويه ميه صغيرين قوي وش الرغيف عشان يفضل طري وما ينشفش، وبعد كده بشيله في اكياس في الفريزر او بناكله على طول مفيش اي مشكله. والف هنا عليكم، ما تنسوش تشتركوا في القناه.